الواحد لازم يفكر 1000 مرة قبل ما يعمل حاجة غلط. لكن الناس اللي معانا النهاردة عملوا الغلط من غير ما حتى يفكروا ولا نص مرة، عشان الغلط ده يتحول لأغبى السرقات والمواقف اللي حصلت قدام الكاميرات. وده اللي هنشوفه مع بعض النهاردة. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. أنا حمادة حمدي من قناة ايموشن. ادعمني باشتراك وادعمني بلايك. 26 days later, on November 14th, just 2 weeks ago. المفروض انها بتشرح الموضوع بلغة الصم والبكم، لكن لو واحد اهبل شايفها هيعرف انها بتعمل اي هبل، لان الحركات دي بتدل على حاجة واحدة بس، انها اشتغلت بالواسطة. We had said all along that the tip is too small and somebody stepped and letting this neighbor على انا كده. لا معلش قولها تاني. احنا ما نقدرش ننكر ان ايدك خفيفة، بس مفيش مفر. الكاميرات مصورك من كل الزوايا. الست دي لو متصورة بكاميرا 4K مش هتيجي بالوضوح ده. صدق اللي قال حاميها حراميها. أنا أول مرة أشوف بنت بالدماغ دي عاملة حسابها في تليفون بايظ في الشنطة، بحيث لو حصل موقف زي ده تبقى عاملة حسابها. الراجل ده حابك الدور قوي، عامل نفسه بيتكلم في التليفون وهو في الآخر سارق حاجات ب10 جنيه بقى عشان باكو بسكوت. تفضح نفسك الفضيحة دي؟ اخس. مش مهم تكون بتعرف تسرق، أهم حاجة تكون بتعرف تهرب. ده انت هتاكل ضرب. الحرامية قلبهم جايبهم وبيسرقوا الكنيسة، لكن الراهبة فكرت في فكرة جامدة. بس كده، خليكوا فوق بقى. هو التنكر جامد، بس تحسه خارج من فيلم رعب. قالت له اطلع بره بالذوق، بس ما سمعش الكلام. خرجت وقفلت عليه الباب. ما تقلقش، الشرطة هتيجي تخرجك دلوقتي. اهو ده اللي راح للشرطة على طبق من ذهب. يعني عايز تهرب في مرتبة؟ ده معقول يعني؟ لو لعبة استغماية فيها ميداليات هديلك الميدالية الذهبية. راجل الشرطة بيقول في عقل باله ايه دلوقتي؟ الأرض انشقت وبلعته؟ الكاميرا جابتها وهي بتضربها بالورقة. تمثيلك اوفر صراحة، يعني لو مفيش كاميرات كانت الست راحت في داهية. حرامية عجل العربيات منتشرين جدا في المكان ده، بيسرقوا في عز النهار وقدام الناس كمان، وسبحان الله ما خافوش من الناس وخافوا من الكاميرات بس. نسي مفتاح الباب، فاضطر يدخل بطريقة غير شرعية، فنسي يقلع الشنطة. عايز يعدي من فوق الحاجز، يعني عشان يختصر وقته وكده،
بس عمل كارثة بمعنى الكلمة. حاليا هم بيعملوا إصلاحات في الطريق، وواضح إن الست دي مش عايزة تلتزم بالقوانين، فضلت تشيل في الحواجز ساعة، وبتاع المرور جه رجعها في ثواني. هو مش في نيته السرقة، هو كان هيرجعهم لوحده، بس انت استعجلتيه. الحقيقة انت مش محتاج تبرر لصاحب البيت خالص، عشان كاميرا المراقبة هتقوله كل حاجة. مش معنى انك تلبس الصندوق في دماغك وانت بتسرق يبقى انت كده بتفكر خارج الصندوق. الراجل ده فاهم غلط على فكرة. دي بقى ما يتقالش عليها غير أسوأ عملية سرقة في التاريخ، أو أغبى عملية سرقة تمشي برضو. صحابه حكموا عليه ينزل في حوض السمك، بس ما يعرفوش انهم حكموا عليه بالسجن. ضابط الجمارك سرق ايباد من شنطة واحد مسافر، بس شكله كان ناسي ان في كاميرات مراقبة. والمشكلة الأكبر إنهم لما تابعوا الجهاز وداهم لحد بيته. ياه على الكسفة يا جدعان. أنا مش عارف إيه الكيف المنيل ده. لما تحب تأمرك بالعربية اتأكد إن مفيش شرطة في المكان الأول. أعتقد إن سواق التاكسي ده مفيش منه 2 في العالم. هنا بقى بينطبق مثل: من حفر حفرة لأخيه وقع فيها. أنا عارف إن زحمة المرور ما بقتش تنطاق، بس مش للدرجة دي يعني. جاي يسرق العجلة، الكلب طلع له، ساب العجلة وسرق الكلب. جديدة قوي دي. يا لهوي، بقى كل ده عشان مانيكان؟ الحرامي ده سرق التيشيرت ولبسه وراح يسرق مكان تاني، بس تيكت التيشيرت عمل معاه الصح. الحرامي ده بيسرق مش عشان نفسه، ده بيسرق عشان ناس ما يعرفهمش. لو كملت الفيديو لحد هنا يبقى الفيديو عجبك. انزل اكتب لي في التعليقات ايه اكتر جزء عجبك في الفيديو. ما تنساش الاشتراك في القناة، وكمان ما تنساش اللايك، واوعى تنسى اهم حاجة انك تدعي لاخواتنا في فلسطين. اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. رب الخير لا يأتي الا بالخير. سلام.